عامل ايه؟ الحمد لله. ازيك انت وازاي حسين والاولاد؟ الحمد لله احنا كلنا كويسين. انا اسفه ان انا مش بسأل عليكم مقصره، بس انت عارف نبيلة. عارف ولا يهمك. طب ايه يا ادهم؟ الوضع كده مش صح، بتحاول تهدي الدنيا والنبي عشان خاطر نور. انا برضو يا ناديه. انا اسفه والله، معلش. انا بس اللي بقوله لك حاول تنسى اللي فات عشان خاطر نور. نور مش كويسه ونفسيتها مش كويسه، وانا مش عارفه اساعدها ازاي. قول لي اساعدك واساعدها ازاي، والله انا مش هتاخر. انا مش هفرط في نور يا ناديه، انت فاهماني كويس. وانا مش بقول لك فرط في نور يا ادهم، انا بقول لك استهدى بالله، وانا هتكلم مع نبيلة عشان خاطري. كتر خيرك، ربنا يسهل.